سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قدرت وقضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أنعمت به وأوليت. نستغفرك اللهم ونتوب إليك، نستغفرك اللهم ونتوب إليك، ونؤمن بك ونتوكل عليك. يا واصل المنقطعين أوصلنا إليك، أوصلنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وأعل بفضلك كلمة الحق والدين. اللهم فرج كرب المكروبين، وقض الدين عن المدينين، ويسر أرزاق المسلمين، وفك الحصار عن أهلنا في أرض غزة يا رب العالمين. اللهم فرج كربهم، وارحم ضعفهم، واجبر كسرهم، وتول أمرهم، وكن معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أطلق سراح إخوتنا المعتقلين، اللهم أعدهم إلينا سالمين غانمين آمنين مطمئنين يا رب العالمين. اللهم ثبتهم على دينهم، اللهم أنزل سكينتك عليهم، اللهم ادخلهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا على أعدائك أعداء الدين. اللهم ببركة هذا الشهر الفضيل وهذا القرآن العظيم ثبتهم بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة يا رب العالمين. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا يا مولانا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنك آتيت فرعون وملاه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك، ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، نسألك اللهم علما نافعا، وقلبا خاشعا، ولسانا ذاكرا، وعملا صالحا متقبلا يا رب العالمين. نسألك اللهم أن تغفر الذنوب، وأن تفرج الكروب، وأن تستر العيوب، وأن تبين لنا الدروب. اللهم إنا نسألك أن تبدل منا الفساد بالصلاح، والخسران بالأرباح، وأن تعاملنا بالعفو والسماح يا من مثل نوره كمشكاة فيها مصباح. اللهم إنا نسألك ألا تحرمنا من نبيك الشفاعة، وأن تجعل التقوى لنا أربح بضاعة، ولا تجعلنا من أهل التفريط والإضاعة، وآمن خوفنا يوم تقوم الساعة، واحشرنا مع أهل السنة والجماعة يا رب العالمين. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وألبسنا بخلعة القرآن، وأعطنا بكرامة القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن. اللهم ارفع درجاتنا، اللهم بيض وجوهنا، اللهم ارحم ضعفنا، اللهم اجبر كسرنا، اللهم تول أمرنا، اللهم كن معنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا يا مولانا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل لنا ولسائر المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل عسر يسرا يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سلاما رخاء يا رب العالمين.
اللهم احفظ المسجد الأقصى من كيد الطامعين ومن اعتداء المعتدين. اللهم طهره من رجس الكافرين. اللهم اجعلنا فيه من عبادك المرابطين إلى يوم الدين. اللهم اجعله خالصا للإسلام والمسلمين. اللهم اجعله في عين رعايتك واكلأه بكلاتك واحفظه بحفظك يا رب العالمين. اللهم احفظ المسلمين في كل مكان واحفظهم في هذا البلد يا رب العالمين، واحفظ المسلمين في المسجد الأقصى. اللهم يسر مجيئهم إليه في كل آن وحين، واجعلهم فيه من عبادك المرابطين إلى يوم الدين. ربنا افرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين واجعلنا من ورثة جنة النعيم. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال يا رب العالمين. اللهم لا تفرق جمعنا هذا إلا بثواب جزيل. اللهم لا تجعل فينا محروما ولا شقيا ولا طريدا. اللهم إن هذه الوجوه الطيبة جاءت إلى بابك وناخت على أعتابك. اللهم لا تردهم خائبين. اللهم تقبل دعواتهم يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الطول والإنعام، يا ذا المنن الجسام. يا الله يا الله يا الله يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا ودود يا مجيد يا علي يا كبير يا جبار يا عليم يا حكيم، ارحم أمتنا في أرض المسجد الأقصى يا رب العالمين. أدخلهم في رحمتك وأدخلهم في عصمتك وأدخلهم في عنايتك. اللهم إنا نعوذ بك من شر الأشرار. اللهم إنا نعوذ بك من شر الأشرار. اللهم اسقنا شربة هنيئة بيد النبي المختار. اللهم تقبل منا الصلاة والصيام والقيام والدعاء. اللهم اجعلنا من عتقاء هذا الشهر الفضيل. اللهم ادخلنا الجنة من باب الريان ببركة النبي العدنان، ببركة هذا القرآن الذي تلوناه في هذا المحراب يا رب العالمين. ربنا آمنا بك، ربنا آمنا بك وبرسولك وآمنا باليوم الآخر، فاجعلنا من عتقاء هذا الشهر الفضيل يا رب العالمين. يا خير الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا مجيب دعوات السائلين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ملك يا متكبر يا مؤمن يا جبار، ارحم أمتنا الإسلامية. احقن دماءهم في أرض السودان، احقن دماءهم في بلاد الشام، احقن دماءهم في هذه الأرض المقدسة، ووحدهم على كلمتك، ووحدهم على كلمة لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. يا رب العالمين لا تخيب دعاءنا ولا تخيب فيك رجاءنا، واجعلنا من عبادك الصالحين ومن أوليائك المقربين يا رب العالمين. يا الله يا كريم، دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا، إنك أنت تجيب الدعوات. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. الله أكبر الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم.